سمعي سمعي الصوت ديال الدي جي تميره واصل حتى لهنا، كيفقصونا. حنا صيفطونا للحبس باش هو ما يشطحوا في العرس. اصلي مغربي وانا معتز، اصلي ماشي ذنبي، المغرب راه كان. شوفوا فين هي صاحبتي كريكي عجت لابسه. اويلي اويلي، هادي مالها جاية ال entretien؟ لا راه الا لبسات القفطان غتبان بحال الفرماجه. المغرب راه كانت ماليه مثيل، ورثناه من جيل لجيل. المغرب ما فيه بخيل، والجوع ما فيه دخيل، واخا القلب. سمعي الصوت ديال الباب، باينة جايبين شي مسجونه تزاحمنا. غير خليهم راه خاصنا شكون يصبر لينا الكراصن. هاي هاي على القوقه المعفونه كتقلب على شكون يصبر ليها القرصون. والله اختي بصيله ما عرفناك، نهار كبير هذا. مرحبا انت، كيفاش مرحبا؟ موجده ليا كعب الغزال وانت يا القوقه مالك ساكته ولا دايرة راسك قبيحة ومدسرك الشوك اللي فيك؟ المغرب زين، المغاربة حرار، ثقافة والدين وفتح الستار على أمة عطات العروبة معنا تاريخ. كون بغي زوجتي الباربه السي الحامض مسكين، شوفي كي جالس بوحدو ومغوبش. هو الله يعمرها دار ومفيد وكيثبت الحديد، ولكن راه خطر عليها طبيا نفس الليمونه. بنتي الباربه عامرة بالنيترات وكترخي العروق وكطيح ال tension، والحامض الا فات القياس كيولي مجهد وغيجيبوا البنادم غير السخفه. التوازن مهم رمان. مالك بصيله داخله سخونه؟ راه الفريغو هذا وانا راه القوقه، واجرك على الله. الا كان فيك الكبريت وال quercétine، انا راه فيا السيمارين والسيريمارين. ها انت دويتيها قويقه، انت كتنقي الكبده وانا كنقتل التهابات المصارن، بجوجنا كنربيو البكتيريا النافعه. الا اتحدنا ما يمكنش اخترقنا شي ميكروب. الناس ناشطة كتشطح مع راسها، وانتم بقاو تعيقوا علينا بهاد الفوائد الغذائية. كون غير كنت خدامه في مسلسل فريزيتا كون كاع ما تشديت. يا كدليلي حسبابك في الحبس حيت لحتي فيديو كتشطحي فيه، وانت يا القوقه حيت خسرتي الهضرة. اش بان لكم نهربوا من هاد الصفحة ونديروا صفحة ديالنا؟ انا اللي ما تصرفتش ليا، علاش ما يعيطوش ليا نمثل فلانه رمانه؟ علاش هذيك الزرقاء ديال الباربه احسن مني؟ على زين الدور اللي عطاتني الى انا ندليليحه. ارجع الفار والكاميرات داك والحريرة، ومن طنجة حتى للكويرة مقولتنا مشهورة وكبيرة، غير شي مشي دويرة عن شعب المسيرة، وتنساش سكين النية حب ضربتنا خطيرة. ولكن كي غنديروا تنخرجوا من هاد الحبس؟ نتوما فكرتوا في الصفحة وما فكرتوش في هاد الحصله. نتوما غير تبعوني وما تخافوا والو، انا اللي غادي ننتقم لكم من رمانه وبناتها.